اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك، إنك على كل شيء قدير. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من خيار أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين محمد المصطفى وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل. من مكائد الشيطان في حياة المؤمنين بل وحتى المتقين أنه ينزغ بينهم، يلقي العداوة والبغضاء بين المؤمنين. مرة العداوة قائمة بين مؤمن وكافر، هذا أمر متوقع وهو الطبيعي. المؤمن لا يود من حاد الله ورسوله، ولكن المصيبة كل المصيبة أن تكون عداوة بين مؤمن ومؤمنة، بين مؤمن ومؤمن، بين مؤمنة ومؤمنة. ولهذا نستغرب زوج بحسب الموازين إنسان مؤمن، الزوجة بحسب الموازين مصلية صائمة، ولكن عندما يقع بينهما الخلاف يدخلان في متاهات بعيدة. ولهذا الشارع المقدس رب العالمين أولى أهمية كبيرة لإصلاح ذات البين. نحن هكذا نعبر الخلاف بين زوجين صديقين زميلين شريكين اتفاقا بين قوسين، وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض. نعم، الشريك عادة إن لم تقيده التقوى يتجاوز على شريكه إلا الذين آمنوا، وقليل ما هم الشريك المؤمن الذي لا يتعدى على شريكه، هذا قليل. الشيطان ينزغ بين الشريكين. نعم، ولهذا نجد كثيرا الشركات بين الناس لا تستمر إلى الأبد إذا لم يقع الاختلاف في هذا الجيل، يقع الاختلاف في الجيل اللاحق. ولهذا نحن نحبذ المؤمن يكون مستقلا حتى في تجارته. أنت لا تعلم هل انتقل شيء من مال الشريك إليك أو العكس بغير وجه شرعي. القضية خطيرة كما يقال. ولهذا المؤمن أولا حريص على أن لا يقع في عداوة مع أحد. بمجرد أن يرى الشيطان جوا ملوثا يدخل أنفه. الجراثيم أين تتكاثر؟ في البيئة الملوثة، الماء القذر، وإلا الماء المعقم، هذا الماء نعم سليم من الآفات. الشيطان بمجرد أن رأى في قلبك عداء لأحد يبالغ في التحريك وإيقاع الخصوم بين المؤمنين. ولهذا القرآن الكريم يقول: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. بعض الناس مظهر الشفاعة الحسنة يصلح بين المؤمنين،
وبعض الناس يوقع العداوة والبغضاء كالنمام مثلا. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. البعض يقول لماذا رب العالمين ذكر إصلاح ذات البين في سياق الأنفال والغنائم؟ الله العالم، لا نجزم، ولكن هكذا أحتمل والله العالم أن من موجبات الخلاف بين المؤمنين وإيقاع الخلاف والبغضاء المال عند الغنائم. في زمان النبي كان يكثر اللغط، حتى أن البعض اتهم النبي بعدم العدالة في القسمة. إذن وأصلحوا ذات بينكم في التقسيمات المالية. عادة يدخل الشيطان ومنه الإرث، بعض الأرحام قبل أن يموت الأب أو الوالد لا خلاف بينهم، بمجرد أن تأتي مسألة الإرث والميراث يبدأ التخالف بين الورثة. الأنفال أرضية للخلاف، الإرث أرضية للخلاف، وهكذا. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ليس الكلام بين المؤمن والكافر. توقع أن الشيطان يوقع الخلاف بين المؤمنين. أبناء يعقوب لا شك أنهم كانوا لم يكونوا من الكفار، وإن هموا بقتل أخيهم يوسف عليه السلام على نبينا وآله وعليه السلام، يقول بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. الطرف يوسف، ولكن الطرف الآخر إخوة يوسف. الشيطان عجز عن يوسف، كان معصوما، ولكنه أوقع الخلاف من الحلقة الضعيفة، ألا وهم إخوة يوسف. إذن لا تعول على إيمانك. الشيطان قد يوقع بينك وبين أخيك البغضاء، ويتفق أن نرى خلافا بين الأب ووالده إلى درجة الوالد يشتكي على الولد في المحاكم أو العكس. وأما الشكوى بين الزوجين فهذا أمر متعارف. أين الإيمان؟ النبي الأكرم بعد الروايات نذكر الروايات: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة؟ نعم، والصدقة. الصدقة والصلاة والصيام في كفة. ما هو أفضل من الصلاة والصيام والصدقة؟ يقول إصلاح ذات البين. طبعا الصلاة فريضة، ولكن الكلام في الدرجة. أحدنا قد يأخذ درجة من المستحب أكثر من الواجب، كقيام الليل. إنسان يصلي صلاة ساهية واجبة لا ترتفع درجته، ولكن يتهجد في جوف الليل يبعثه الله مقاما محمودا، هذا ممكن. النبي هنا يقول كلمة طبعا كما روي عن إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. كيف الموس يحلق الشعر؟ الفساد بين المؤمنين يحلق الدين. ولهذا من الطبيعي أن يقع في الغيبة، في البهتان، في الضرب، في الجرح، وأخيرا في القتل. هكذا فساد ذات البين.
نحن مشكلتنا أنه قد نحاول الإصلاح، ولكن كما يقال بعد خراب البصرة في المثل هكذا يقال: قبل أن تتفاقم الأمور، قبل أن تنفصل الزوجة، قبل أن تشتكي، إذا رأيت بوادر الخلاف بين الزوجين بادر بإصلاح ذات البين. إن خفتم الشقاق بينهما فابعثوا حكما. خوف الشقاق لا بعد الشقاق، هذه المشكلة واقعة. وأخيرا من كمال السعادة السعي في صلاح الجمهور. أنا قلما رأيت رواية فيها كلمة الجمهور هذه الأيام، كلمة الجمهورية اصطلاح سياسي شائع. هذه الرواية عن أمير المؤمنين: من كمال السعادة السعي في صلاح الجمهور، وإن لم يكن خلاف صلاح الجمهور يختلف عن الإصلاح. المؤمن عينه على الصلاح والإصلاح. الآن وإن استلزم في ذلك أن يقول شيئا من خلاف الواقع، مؤمن مدح فلانا في برهة من حياته ثم اختلف مع فلان، ما المانع تذهب إلى هذا المؤمن وتقول: أنا سمعت فلانا يمدحك، طبعا يمدحه قبل الخلاف. يذهب إلى الزوجة ويقول: هذا الزوج مثلا قال فيك كلاما جميلا في أيام شهر العسل، ما المانع توري لتصلح بينهما. الآن هل يجوز الكذب أو لا؟ هناك بعض الروايات في جواز الكذب في الإصلاح. دعنا عن البحث الفقهي المتيقن. لو توقف الأمر على التورية، هذه التورية مباركة وفيها أجر عظيم، وقد يجب الإصلاح في بعض الموارد إن توقف عليه فساد لا يرضى به الشارع. إلهي بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عجل لوليك الفرج والعافية والنصر. أبلغ عنا في هذه الساعة تحية كثيرة وسلاما، إنك على كل شيء قدير. والفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك، إنك على كل شيء قدير. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من خيار أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه.